المغرب. غادي نسولوا الشباب على الفرحة ديالهم تاهل المنتخب المغربي الى نصف النهائي كاس العالم ان شاء الله. سي صلاح، قلنا شي كلمة في حق المنتخب الوطني. تحياتي خويا علي. اخويا، كنشكرو يعني اللعابه كاملين وكنشكرو السي ركراكي، ولكن واخا واحد la faute كانت ديال monsieur le président جديره، ولكن رغم ذلك يستحق ديك البطاقة باش انه يخوينا من الملعب. ومبروك علينا ومبروك على الشعب المغربي كامل جميعا. وسيدي مبروك عليكم هذه الفرحة هذه. وغادي نختموا بالكلمة ديال اننا يعني ديروا النيه، ديروا النيه، ديروا النية والحلم وثم الحلم، ويتحقق المطلوب ان شاء الله. شكرا خويا صلاح. غادي نتوجهوا للسي محمد. محمد، شي كلمة في حق المنتخب المغربي. تحياتي لوليد الركراكي. هذه التحية من هنا حتى لقطر. تحياتي لوليد الركراكي، هو اللي دار كلشي. هذه الخدمة اللي دارت المنتخب المغرب بسبب الركراكي. تحياتي لوليد الركراكي، هو اللي دار كلشي. يعني تفضل سي محمد، شي كلمه. سيدي، هذا واحد النهار دخل التاريخ التاريخي ان المغربي وصل لنصف النهائي امام اسبانيا وامام البرتغال. فالحمد لله، ديروا النية المغاربه، فهذا الشيء غير مسبوق، والحمد لله، الحمد لله على كل حال. والصراحة احنا فرحانين بزاف بهذا الفوز هذا، ما كناش متوقعين، و bravo، vive Maroc، vive Maroc. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا نهار مبروك ما كناش كنتصوروه. الحمد لله، الفريق ديالنا عطى النتيجة، بينا للعالم باللي حنا رجال، وحنا ان شاء الله غاديين لقدام وما غاديش نحبسوا، والكاس ان شاء الله غادي تكون ديالنا. مبروك، félicitations، تبارك الله عليكم. تحياتي للدراري كاملين، اللعابه اللي لاعبين. يلا الدراري، جيبوها، جيبوها الدراري، راه بقى ماتش واحد وحنا في ال finale. finale غيكون عربي ان شاء الله، finale عربي، finale عربي. اوه، نهار كبير هذا، نهار كبير هذا، والحمد لله. ومرحبا بكم عند الصحراوي كامله، كل شيء ناشط عند المغرب ان شاء الله، وعقبال ان شاء الله توصل المونديال وتفوت المونديال ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. شكرا على الكلمه.